السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات، نشوفوا لي غولاسيون تريغونومتريك وغنشوفوها sur le cercle. Donc sur le cercle trigonométrique. Alors هذا هو le cercle trigonométrique orienté positivement. هنا عندنا من هنا حتى لهنا بي، ولا مشينا في لابارتي نيجاتيف من هنا حتى لهنا هي موان بي. Alors إلا خدينا ان بوان ام كيلكونك، هنايا خدينا ان بوان. Alors d'abscisse curviligne M, donc le point est M d'abscisse curviligne X. Alors بغينا هذه هي l'angle، alors هذه هي X. بغينا الكوسينيس ديال هاد l'angle هذه غنديرو لا بروجيكسيون سيغ لاكس ديال الكوسينيس. لاكس ديال الكوسينيس هو هذا، وهذا هو لاكس ديال السينيس، وهادشي شفنا في الفيديو اللي سبق. دونك الكوسينيس هو هاد لابارتي سيغ لاكس ديال les abscisses، ولا بغينا السينيس ديالها راه هي sur la partie ديال هي هاد دير لا بروجيكسيون sur l'axe ديال السينيس هو هذا. راه شنو بغينا حنايا؟ بغينا نديرو سيميتري اكسيال des points 1 par rapport à l'axe des cosinus ou bien par rapport à l'axe des abscisses. alors غنديرو هنايا غنديرو السيميتري ديالو، غتكون عندنا هاد لو بوين هادي هي لو بوين ان بريم. alors d'abscisse moins x، حيت هاد لا بارتي هادي نيجاتيف وهاد لا بارتي هادي بوزيتيف. هنا دي زابسيس كيرفيلين بوزيتيف، وهنا دي زابسيس كيرفيلين نيجاتيف. alors غنشوفو هاد الزاوية هادي اللي هي هاد لونغل هادي اللي هي موان اكس. بغينا الكوسينيس ديالها. alors الكوسينيس ديالها جو برون سو بوين اي جو في لا بروجيكسيون سير لاكس دي كوسينيس، وغيكون عندنا ها هو الكوسينيس ديالها. دونك غيكون عندنا الكوسينيس ديال موان اكس راه هو الكوسينيس ديال اكس، عندهم ميم ديستانس، هو هذا هي ديك اللي كنشير لها دابا في الشاشه. دونك غتعطينا هي الكوسينيس ديال اكس. الا بغينا السينيس ديال اكس، راه السينيس ديال موان اكس غنشوفو السينيس ديال موان اكس غتعطينا فين هو السينيس ديال موان اكس. دونك السينيس راه هو هذا، غندير لا بروجيكسيون ديالو سيغ لاكس ديال السينيس. دونك غتبان ليا بان هاد لا بارتي هادي راه قد هاد لا بارتي هادي، مي هاديك في الجهه لا بارتي نيجاتيف وهذا في الجهه او في لا بارتي بوزيتيف. دونك غنديرو هي موان السينيس ديال اكس، هما قد مي هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف، هذا باش تكون واضحه. دونك هذا وهي بالنسبه لعلاقه الجوج الاولين هادو il faut les apprendre mais sur le cercle. قال لي غير نشير واحد الفكره هنايا. رغم ملي كنتكلم على الابسيس، ملي كنتكلم على لو بوين ام راه لابسيس كيرفيني ديالها هو اكس، وملي كنتكلم على دونك سيغ لو سيركل، ولكن ملي كنتكلم على لي كوردوني دو بوين ام راه سور لو روبير. دونك لي كوردوني ديالها هي الكوسينيس اكس والسينيس اكس. دونك ملي كيقول لك عطيني لابسيس كيرفيلين، دونك اون باغ سور لو سيركل، وملي كيقول لك عطيني لي كوردوني دو بوين ام راه حنا كنتكلموا على لي كوردوني دو بوين ام سير لو روبير اللي هو لوريجين ديالو هو 1 واليونيتي ديالو هي 1. لوريجين ديالو هو 0 واليونيتي ديالو هو 1. راه غنشوفوا دوطغ غولاسيون اللي هما غناخدو دايما لو بوين ام ها هي لابسيس كيرفيلين هي اكس. راه هنايا عندنا بغينا الكوسينيس ديالها غنديرو لا بروجيكسيون سيغ لاكس ديال الكوسينيس هو هذا. الوغ الكوسينيس ديالها هو هذا، مي السينيس ديالها هو هذا سيغ لاكس ديال السينيس. كنديرو لا بروجيكسيون ديال هاد لا بارتي سيغ لاكس دي سينيس. الوغ دابا بغينا حنايا نشدو نديرو سيميتري اكسيال دي بوين ام بارابور ا لاكس دي سينيس. راه غنشوفو دونك شنو الطريقه؟ كنشدو هاد لا بارتي هادي ونكملوها، وغتكون عندي هادي هي تكون عندي هادي بهاد الشكل. دونك جو ميكسكيز انا كنرسم غير بيدي. دونك هاد لو بوين غنسميه انا لو بوين ام بريم، وغيكون
لابسيس كيرفين ديالها هو بي، مي غنحيدو منها هاد لابارتي اللي هي قدا هنا. دونك هي بي، دونك لونغل هادي هي بي، ولكن نحيدو منها هاد اكس هادي، هاد نحيدو منها هاد الزاوية هادي، دونك هي موان اكس. دونك هنايا بي موان اكس. دونك ملي كنديرو سيميتري اكسيال دي بوان ام على بارابور على لاكس دي سينيس، كتكون عندي هاد لونغل هادي هي بي موان اكس. الوغ غنشوفو الكوسينيس ديال بي موان اكس. الوغ عندنا الكوسينيس ديال هادي هي الكوسينيس اكس، ولكن كوسينيس ديال بي موان اكس وهذا كوسينيس ديال بي موان اكس وهذا. دونك هذا بوزيتيف قدو قد هذا، اي هذا نيجاتيف، كتعطينا هي موان كوسينيس ديال اكس، موان كوسينيس ديال اكس. نشوفو دابا السينيس ديال بي موان اكس. الوغ السينيس ديال بي موان اكس راه فين هو؟ نشوفو بعدا السينيس ديال اكس، السينيس ديال اكس راه هو هذا، والسينيس ديال بي موان اكس راه حتى هو هذا، ولكن كنشدو نديرو لا بروجيكسيون نديرو سير لاكس ديال السينيس وغيكونو بحال. دونك كتعطينا هي السينيس ديال اكس. وهنا خديت على دو غولاسيون حدين اخرين، غولاسيون تريغونومتريك، وكما قلت لكم راه يلفو لي زابخوندر سور لو سيركل. نشوفو دوطخ غولاسيون. غناخدو توجور لو بوان ام هنايا دابسيس كيرفيني هنا، راه باش ما نتكلمش عليكم على لو سيركل، راه نتوما وليتو كتعرفوه. علاش؟ لان هنايا هنا عندنا اورينتيون بوزيتيف في هاد الجهه، اورينتيون نيجاتيفمون في هاد الجهه. هادو لي زابسيس كيرفيني بوزيتيف، هادو لي زابسيس كيرفيني نيجاتيف. من هنا حتى لهنا راه هي بي، من هنا حتى لهنا هي بي سور 2. الوغ الا درنا هاد الدوره من هنا اللي هي موان بي سور 2، هنا موان بي. الوغ غناخدو لو بوان ام، ها هي لو بوان ام، ولكن غندير لو سيميتري ديالها بارابور ا لورجين دي روبير. دونك لو بوان ام غتكون دونك عندي سيميتري سونترال. دونك شنيا هاد الزاويه هادي؟ هادي من هنا حتى لهنا، حيت عندنا هذا هو لوريجين، وغتكون عندنا من هنا حتى لهنا هي الزاويه، وغتكون عندنا هادي هي لو بوان ام بريم. شكون هو الابسيس كيرفيني ديالها؟ هي بي، ولكن نزيدو ليها اكس، نزيدو لها هاد لابارتي هادي، حيت هاد الزاوية هادي راه هي قد هاد الزاوية. دونك غادي هي بي بلس اكس. الوغ هادي غنشوفو ليها الكوسينيس ديالها. عندنا الكوسينيس ديال بي بلس اكس. الوغ الكوسينيس ديال بي بلس اكس هو هذا، وعندنا الكوسينيس ديال اكس هو هذا. دونك عندنا هاد لابارتي هادي قد هاد لابارتي، اي وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف. دونك كوسينيس ديال بي بلس اكس راه هو موان كوسينيس اكس، حيت هادي بوزيتيف، هادي كوسينيس اكس، وهادي كوسينيس ديال بي موان بي بلس اكس، كوسينيس ديال بلس اكس. دونك تيكالا كوسينيس ديال اكس. نشوفو دابا السينيس ديال بي بي بلس اكس. الوغ هنايا عندنا بوزيتيف، هادي بوزيتيف، نو هادي كوسينيس ديال اكس بوزيتيف، وهذا كوسينيس جو ميكسكيوز على السينيس ديال بي، دونك السينيس ديال اكس وهذا بوزيتيف، والسينيس ديال بي بلس اكس وهذا مي دون لا بارتي نيجاتيف، هاد الاتجاه هذا. دونك تعطينا هي موان السينيس ديال اكس. وها حنا عندنا 6 ديال القواعد اللي خاصكم نتوما تحفظوهم. مي سيغ لو سيركل اشنو بقات لنا؟ بقى لنا كوسينيس ديال بي سور 2 بلس اكس وطبيعة الحال السينيس، وبقات لنا كوسينيس ديال بي سور 2 موان اكس. غنشوفوهم ان شاء الله في الفيديو المقبل. دابا غنشوفو ان بوتي اكزرسيس دابليكاسيون اللي هو هذا.
راه عندنا هنايا قال كالكولي. شنو عندنا ا. دونك جو في هنا لا كوريكسيون هي هادي غنديرو نو كري با هكذا. راه غنديرو هنايا دونك عندنا غراند با دو اكس ايكال. الوغ سينيس ديال موان اكس سينيس ديال موان اكس نكتبو هنا سينيس ديال دو موان اكس موان كوسينيس ديال دو موان اكس. نكتبو على غراند طا غادي تعطينا هي سينيس ديال دو موان اكس راه تعطينا هي موان سينيس اكس. موان سينيس اكس بحال اللي شفنا في القواعد. موان ديال ليكسبرسيون الوغ موان كوسينيس ديال موان اكس كتعطينا هي كوسينيس دو اكس وغتبقى بحال هكذا. بون غير بدلناهم شي شويه باسكو سا سي ان اكزيرس دابليكاسيون سي تري سامبل. غنشوفو دابا بي هكا نديرو لا كوريكسيون ديال بي دو اكس اللي هي سينيس ديال بي بلس اكس بلس كوسينيس ديال بي موان اكس غتعطينا سينيس ديال بلس اكس غتعطينا هي موان سينيس اكس موان سينيس اكس والكوس بلس كوسينيس ديال بي موان اكس غتعطينا هي دونك هاد بلس هادي ديال ليكسبرسيون وهادي غتعطينا هي موان كوسينيس اكس اللي هي غتعطينا بي دو اكس غتعطينا هي موان سينيس اكس موان كوسينيس ديال اكس. راه نشوفو ليكزارسيس سي دو اكس غتعطينا الوغ عندنا كوسينيس ديال بي كوسينيس ديال بي بلس اكس بلس سينيس ديال موان اكس بلس سينيس ديال اكس موان 4 بي. راه هنا هاد 4 بي جديده شي شويه ولكن راه درتها في السبق. راه ملي كتكون عندنا الكوسينيس ديال اكس بلس 2 كاب بي راه كتعطينا كوسينيس ديال اكس ديال كوسينيس ديال اكس. هاد 2 كاب بي كتحيد وهاد كا ابارتونون ا زد. سينيس ديال اكس بلس 2 كاب بي راه كتعطينا هي سينيس ديال اكس كا ابارتونون ا زد. دونك هادي سي دو اكس غتعطينا هي كوسينيس ديال بي دو اكس. شكون هي كوسينيس ديال بي بي بلس اكس هي موان كوسينيس ديال اكس تيشنا في القاعدة بلس ديال ليكسبرسيون هادي. الوغ سينيس ديال موان اكس سينيس ديال موان اكس غتعطينا هي موان سينيس اكس بلس هادي اش غتعطينا هادي غتعطينا سينيس اكس بحال اللي درنا هنايا غتعطينا هي سينيس ديال اكس. دونك هادو دو فالور اوبوزي غيمشيو غتبقى ليا سي دو اكس هي موان كوسينيس دو اكس. وحنا كملنا الفيديو ديالنا ونشوفو ان شاء الله في الفيديو المقبل بقية القواعد. الى ذلك الحين دمتم افياء والسلام عليكم ورحمة الله.